أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن يا رحمن يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن يا رحمن يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن يا رحمن يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن يا رحمن يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن يا رحمن
يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن يا رحمن يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن يا رحمن يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن يا رحمن يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن يا رحمن يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان
يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن يا رحمن يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن يا رحمن يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن يا رحمن يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن يا رحمن يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن يا رحمن يا
رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن يا رحمن يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن يا رحمن يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن يا رحمن يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن يا رحمن يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان
يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن يا رحمن يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن يا رحمن يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن يا رحمن يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن يا رحمن يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن يا رحمن
يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن يا رحمن يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن يا رحمن يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن يا رحمن يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن يا رحمن يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان
يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن يا رحمن يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان